على محمد وآل محمد يا رب صل على محمد وآل محمد. عزیزان اسپج خدای سند شکر کرن ادا تکیز خدای چه از توفیق کران اتا یمن محافلن یمن مجالسن هند سنز کرنوک اتای کنچ از خدای ناز توفیق کرمت اتا یم دعای کمل چی تلاوت کرنوک. عزیزان یچس دعا یوس حضرت علی علیہ السلام اسپران زار زار اسودان سو علی علیہ السلام یسنو گناہن ہن تصور تحقی کرت مگر بون مس خدایا پروردگارا بکوتہ گناہگار مچی پنس نفسس پر ظلم کرمت خدایا پروردگارا مگر عزیزان خدای کو تا رحیم خدای کو تا کریم کیا فرمان لا تقنطوا من رحمت اللہ اے میری بند ہرگز مگس مایوس خدای سند رحمت نش ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا بے شک خدای تمام گناہن گزران کرن وول بیچ خدای فرماوان ادعونی استجب لکم اے میری بندو تکرو میں دعا بہ کرو قبول والعزیزان اس برای دعای کمل خدای سندز بارگاس من چاز حضر گمت آز شب جمعہ ماہ مبارک رمضان ولو عزیزان یہ دعائے کمل پرو پنین گناہ تو مد نظر پنین محمد تو مد نظر بیمار تو مد نظر حاجات تو مد نظر انشاءاللہ یہ دعا کے برکت خدا مد متعال کرسان تمام و سہو ختن گزران انشاءاللہ یہ دعا کے برکت خدای کرسن تمام حاجات روا بیمارن بخش شفا استغفر اللہ ربی واتوب الی استغفر اللہ ربی واتوب الی استغفر اللہ ربی وإلي أستغفر الله ربي أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء أما يجيب المضطر إذا دعا ويكشف بسم الله الرحمن
الرحيم اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى في هذه الساعة وفي كل وليا وحافظا وقائدا ودليلا وأينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلوات. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي كهرت بها كل شيء وخضع لها كل شيء وذل لها كل شيء وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبعظمتك التي ملأت كل شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء يا نور يا قدوس يا نور يا قدوس يا نور يا نور يا أول الأولين ويا آخر الآخرين اللهم اغفر لي الذنوب التي تهتك العصام اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النقام اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعم اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء اللهم اغفر لي الذنوب التي تقطع الرجاء اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته وكل خطيئة أخطأتها اللهم إني أتقرب إليك بذكرك وأستشفع بك إلى نفسك وأسألك بجودك أن تدنيني من قربك وأن توزعني شكرك وأن تلهمني ذكرك
اللهم إني أسألك سؤال خاضع متذلل خاشع أن تسامحني وترحمني وتجعلني بقسمك راضيا قانعا وفي جميع الأحوال متواضعا. اللهم وأسألك سؤال من اشتدت فاقته وأنزل بك عند الشدائد حاجته وعظم فيما عندك الرغبة. اللهم عظم سلطانك وعلى مكانك وخفي مكرك وظهر أمرك وغلب قهرك وجرت قدرتك ولا يمكن الفرار من حكومتك. اللهم لا أجد لذنوبي غافرا ولا لكبائه ساترا ولا لشيء من أملي القبيح بالحسن مبدلا غيرك. لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك ظلمت نفسي ظلمت خدایا پروردگارا چنی برای چینی میون کهنیم سیدز بارگاه اسمز بگسی. خدایا آشه چنیز بارگاه اسمز آمد خداوندا پنین گناهگارت تو دو تلمیت. خدایا پروردگارا یک شب اسمز یک ساعت اسمز خداوندا سانن تمام گناهن کر گذران. پروردگارا تمن تمام گناهن کر گذران ی موسوتی بلای چین زلگسان. ظلمت وتجرأت بجهلي وسكنت إلى كذيم ذكرك لي ومنك علي. اللهم مولاي كم من قبيح سترته وكم من فادح من البلايا قلته وكم من عثار وقيته وكم من مكروه دفعته وكم من ثناء جميل لست أهلا لو نشرته. اللهم أعظم بلائي وافرت بي سوء حالي وكسرت بي أعمالي وقعدت بي أغلالي وحبسني عن نفعي بعد عملي وخدعتني الدنيا بغرورها ونفسي بخيانتها ومثالي. يا سيدي فأسألك بعزتك ألا يحجب عنك دعائي سوء عملي وفعالي ولا تفضحني بخفي ما اطلعت عليه من سري ولا تواجلني بالعقوبة على ما عملت في خلواتي من سوء فعلي وإساءتي ودوام تفريطي وجهالتي وكثرة
كثرة شهواتي وغفلتي، وكن اللهم بعزتك لي في كل الأهوال رؤوفا، وعلي في جميع الأمور عطوفا. إلهي وربي من لي غيرك، إلهي وربي من لي، إلهي وربي من لي، إلهي وربي من لي. أسأله كشف ضري والنظر في أمري. إلهي ومولاي، أجريت علي حكما اتبعت فيه هوى نفسي، ولم أحترس فيه من تزيين عدوي، فغرني بما أهوى وأسعده على ذلك القضاء، فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعد حدودك، وخالفت بعد أوامرك، فلك الحمد علي في جميع ذلك، ولا حجة لي فيما جرى علي فيه قضاؤك، وألزمني حكمك وبلاغك. وقد أتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي، معتذرا نادما منكسرا مستقيلا مستغفرا منيب مكرا مذعنا معترفا، لا أجد مفرا مما كان مني، ولا مفزعا أتوجه إليه في أمري غير قبولك عذري، وإدخالك إياي في سعة رحمتك. اللهم فاقبل عذري وارحم شدة ضري، وفكني من شد وثاقي. يا رب ارحم ضعف بدني، يا رب ارحم ضعف، يا رب ارحم، يا رب ارحم. وركة جلدي ودكة عظمي، يا من بدا خلقي وذكري وتربيتي وبري وتغذيتي، هبني لابتداء كرمك وصالف برك بي. يا إلهي وسيدي وربي، أتراك معذبي بنارك بعد توحيدك، وبعد ما انتوى عليه قلبي من معرفتك، ولهج به لساني من ذكرك، واعتقده ضميري من حبك، وبعد صدق اعترافي ودعائي خاضعا لربوبيتك، هيهات أنت أكرم من أن تضيع من ربيت، أو تبعد من أدنيت، أو تشرد من آويت، أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمت. وليت شعري يا سيدي وإلهي
ومولاي أتسلط النار على وجوه خرت لعظمتك ساجدا وعلى ألسن نطقت بتوحيدك صادقا وبشكرك مادحا وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققا وعلى ضمائر حمت من العلم بك حتى صارت خاشعة وعلى جوارح سعت إلى أوطان تعبدك طائعة وأشارت باستغفارك مذعنة ما هكذا الظن بك ولا أخبرنا بفضلك عنك يا كريم يا رب يا كريم يا رب يا كريم يا كريم يا يا كريم يا رب وأنت تعلم ضعفي عن قليل من بلاء الدنيا وعقوباتها وما يجري فيها من المكاره على أهلها ألا أن ذلك بلاء ومكروه قليل مكثور يسير بقاء كثير مدته فكيف احتمالي لبلاء الآخرة وجليل وقوع المكاره فيها وهو بلاء تطول مدته ويدوم مقامه فلا يخفف عن أهله لأنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقامك وسخطك وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض يا سيدي فكيف لي وأنا عبدك الضعيف الذليل الحكير المسكين المستكين يا إلهي وربي وسيدي ومولاي لأي الأمور إليك أشكو ولما منها أزج وأبكي لأليم العذاب وشدته أم لطول البلاء ومدته فلئن سيرتني للعقوبات مع أعدائك وجمعت بيني وبين أهل بلائك وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك فهبني يا إلهي وسيدي ومولاي وربي صبرت على عذابك فكيف أصبر على فراقك وهبني صبرت على حر نارك فكيف أصبر عن النظر إلى كرامتك أم كيف أسكن في النار ورجائي أفوك فبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا لئن تركتني ناطقا لأزجن إليك بين أهلها زجيج العاملين ولأصرخن إليك صراخ المستصرخين ولأبكين عليك بكاء الفاقدين ولأنادينك
أين كنت يا ولي المؤمنين يا غاية آمال العارفين يا غياث يا غياث المستغيثين يا غياث يا غياث ایس خدا اس فریاد کرن والن ہند فریاد چھ بوزانا خداوندا پروردگارا آچی آمن چین از بارگاہ اسمز خدایا شفیچیانا یوہی ماہ مبارک رمضان خداوندا سانن تمام مساوختن کر گزران پروردگارا سانن مالن ماجن ہندن ساوختن کر گزران یا غیاث المستغیثین یا غیاث يا حبيب قلوب الصادقين ويا إله العالمين أفتراك سبحانك يا إلهي وبحمدك تسمع فيها صوت عبد مسلم سجن فيها بمخالفته وذاك طعم عذابها بمعصيته وحبس بين أطباقها بجرمه وجريرته وهو يضج إليك ضجيج مؤمل لرحمتك ويناديك بلسان أهل توحيدك ويتوسل إليك بربوبيتك هيهات يا مولاي فكيف يبقى في العذاب وهو يرجو ما سلف من حلمك ورأفتك أم كيف تؤلمه النار وهو يأمل فضلك ورحمتك أم كيف يهركه لهيبها وأنت تسمع صوتا وترى مكانا أم كيف يشتمل عليه زفيرها وأنت تعلم ضعفا أم كيف يتقلقل بين أطباقها وأنت تعلم صدقا أم كيف تزجره زبانيتها وهو يناديك يا ربا أم كيف يرجو فضلك في عتقه منها فتتركه فيها هيهات ما ذلك الظن بك ولا المعروف من فضلك ولا مشبه لما آملت به الموحدين من برك وإحسانك فباليقين أكتو لولا ما حكمت به من تعذيب جاهدك وقضيت به من إخلاد مالدك لجعلت النار كلها بردا وسلاما وما كانت لأحد فيها مكرا ولا مقاما لكنك تقدست أسماؤك أقسمت أن تملأها من الكافرين من الجنة والناس أجمعين وأن تخلد فيها المعاندين وأنت جل ثناؤك كنت مبتدئا وتتولت بالإنعام متكرما أفمن كان
كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. إلهي وسيدي فأسألك بالقدرة التي قدرتها وبالقضية التي حتمتها وحكمتها وغلبت من عليه أجريتها أن تهب لي في هذه الليلة وفي هذه الساعة كل جرم أجرمته وكل ذنب أذنبته وكل قبيح أسررته وكل جهل عملته كتمته أو أعلنته أخفيته أو أظهرته وكل سيئة أمرت بإثبات الكرام الكاتبين الذين وكلتهم بحفظ ما يكون مني وجعلتهم شهودا علي مع جواره وكنت أنت الرقيب علي من ورائهم والشاهد لما خفي عنهم وبرحمتك أخفيت وبفضلك سترت وأن توفر حظي من كل خير أنزلت أو إحسان فضلت أو بر نشرت أو رزق بسطت أو ذنب تغفر أو خطأ تستر يا رب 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 يا إلهي وسيدي ومولاي ومالك رقي يا من بيده ناصيتي يا عليما بضر ومسكنتي يا خبيرا بفقري وفاقتي يا رب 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 أسألك بحقك وقدسك وأعظم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي في الليل والنهار بذكرك معمورا وبخدمتك موصولا وأعمالي عندك مقبولا حتى تكون أعمالي وأورادي كلها وردا واحدا وهالي في خدمتك سرمدا يا سيدي يا من عليه مولي يا من إليه شكوت أحوالي يا ربي يا رب يا رب يا رب رب يا رب يا رب يا رب يا رب
قوي على خدمتك جوارحي واشدد على العزيمة جوانحي وهب لي الجد في خشيتك والدوام في الاتصال بخدمتك حتى أسرح إليك في ميادين السابقين وأسرع إليك في المبادرين واشتاق إلى قربك في المشتاقين وأدنو منك دنو المخلصين وأخافك مخافة الموقنين وأجتمي في جوارك مع المؤمنين. اللهم ومن أرادني بسوء فارد ومن كادني فقد واجعل لي من أحسن عبيدك نصيبا عندك وأقربهم منزلة منك وأخصهم زلفة لديك فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك وجد لي بجودك وأطف علي بمجدك واحفظني برحمتك واجعل لساني بذكرك لهجا وقلبي بحبك متيما ومن علي بحسن إجابتك وأقل لي أثرتي واغفر دایم سننا چه دوات ذکر چه شفا خداوندا پروردگارا شفیع چی بیمار کربلا امام زین العابدین علیه السلام اکساتن یوان امام زین العابدین علیه السلام سوال پرسن دبان چسیا امام تائی پیٹ کیا گو مشکل تائی گوا کربلا مشکل تائی گوا کوف مشکل کن شام امام زین العابدین علیہ السلام فرمان الشام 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 خدایا شفیع چی بیمار کربلا امام زین العابدین علیہ السلام خداوندا تمام بیمارن بخش شفا خداوندا یات مجلس مزکا بیمار خدایا یادگامس مزکا بیمار دار و التماس دا کرمد خداوندا یت ساعت اسمز پروردگارا تمام بیمارن بخش شفا پروردگارا تمام بیمارن بخش شفا خدایا سنن تمام روحنی جسمنی دادن بخش شفا یا من اسمه دوا وذكره شفاء يا من اسمه دواء وذكره وطاعته غنى ارحم الراس ماله الرجاء وسلاهه البكاء يا سابق النعم يا دافع النقام يا نور المستوحشين في الظلام يا عالما لا يعلم صل على محمد وآل محمد وافعل بما أنت أهله وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من آله وسلم تسليما كثيرا كثيرا اللهم